Cap FM، الكلمة ليك. Alors كان تعطينا اخر المستجدات، الامور سخنت شوية عندكم غاديكا، اختلافات وسط حد الاستقاله، رغم ان انتم بعثتوا رسائل للسيد رئيس الحزب في باجي قايد السبسي بالضبط. والله c'est malheureusement، نقولها معناها بمراره كبيرة برشا. احنا نهار 15 افريل قدمنا الاستقالة نتاعنا نتاع سبعة من الناس. On n'était pas، معناتها on était obligé، بمعنى اني حاولنا عندنا من فيفري ونحن نحاولوا معاهم. كل المحاولات هي موثقة برسائل الكترونيه، des emails. السي الباجي، النداء تونس، البيرو نتاع direction de l'étranger في تونس، مدام ريم، بعثنا السي الخماسي، معناها الناس الكل حطيناهم. السي الخماسي اللي هو مسؤول في اوروبا يظهر لي على في اوروبا. ايوه، اي انتم شنو جو الخلاف بيناتكم؟ خاطر توا نداء تونس ولا فيه ياسر صراعات داخليه. والله حبيت نحب نقول لكم حاجة سي سفيان، احنا رانا nous avons rien contre نداء تونس comme ال parti، فهمت؟ Cap FM، الكلمة ليك.